وصباح النور وصباح الخير. عرفتي انا تصدمت البارح في هذيك الفيديو، حق الله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوفوا، حنا والله حتى شعب غير متطلب. ماشي كل مرة نايض مظاهره وكل مره، ولكن نهار تكون مظاهره الا وكاين علاش، وبصح كاين علاش. راه شوفوا شي مستشفيات انا كنت مشيت لهم، وحق الله العظيم بحال داخله القبر. شوفي، داخله لقبرك برجليك، الا دخلتي محال واش تخرجي. داكشي catastrophique، راه ما يمكنش. ولكن فاش الشعب يهضر خاصو يتسمع، فاش الشعب يهضر مظاهره سلمية خاصو يتسمع. لا حول ولا قوة الا بالله. وشوفوا باش تعرفوا المغاربه، وحق الله حتى ما كاينش بحالهم، كيموتوا على بلادهم وكيموتوا على مليكهم بالروح بالدم. كتلقاه فقير ما عنده حتى درهم وما واخد من الدولة حتى حاجة ولا حتى شي حاجه، وتجي توقفي معاه تقول ليه، يقول لك عاش الملك، كنموتوا على ملكنا، وعارفين ملكنا كيموت علينا، وعارفين ومتاكدين داير les mains et les pieds. mais dommage، كيف ما كيقولوا، ايد وحده ما كتصفقش، خاص اللي يعاون. بلا ما ندخل في les détails وراكم نتوما عارفين. كنتمنى صوتنا وصوت المغاربة يتسمع، حيت ما طلبناش شي حاجه، حنا ما طالبين شي حاجه، طالبين تعليم، الصحه. الصحة راه ما يمكنش، شوفوا، راه ما يمكنش شي هادي بعدا كنسطر عليها، راه ما يمكنش. داكشي بصح خاص يتخاد فيه قرار اللي يرضي جميع المغاربه. حنا ما كنطلب ما طالبين حنا والو، ما طالبين والو، ما طالبين والو. حنا طالبين غير الصحة والتعليم والى اخره. وكنتمنى صوت المغاربة يتسمع ماشي يتقمع.